الفرقة اللي يتبعوها صحافة زيكو ويتبعوها الجمهور ديالنا، والله ما طفروا، شجعوها وردوا الاعلامات contre المغرب والفايزه ديالنا وفرنسا ديالنا، وحنا غادي نديو كاس العالم والفايزه عندنا تما وطاطات. ها حنا طف، والله ما طفروا. الفرقة اللي توقف معاها، اللي وقفوا معاها صحافة زيكو ولا ديالنا، والله لا طفرات، والله ديما لا طلع لقدام. سبحانك يا عظيم. الفرقة اللي يشجعوها تخسر. اليوم غادي يقول لك ولد فايزه كاميروني، اليوم غادي يقول ديالنا طلع معاهم في شي live ولا كذا منا في تيك توك ولا تسمعوا في الاخر، يقول ولد فايزه كاميروني، والفايزه ديالنا لا ماشي ديالنا. باش تعرف المرض كي داير لي بنادم. اليوم اسبانيا قرات من كره القدم، tir cadré ما داروش، محاولة حقيقية ديال فرنسا ما كانش. المدرب ديشو عجبوني فيه اليوم، الاسبانيوليين خلاوه ساكت، والاسبانيوليين باش عجبوني كي هضرتهم كي تنفيذ. قال لك غادي نربحوهم، ويمين يامال الصباح حط لهم في التويه في الانستغرام بالله ربحناكم بخمسة وربحناكم منا، وحط لهم كل شيء. اليوم ديك حقيقة 2-0 كانوا قادرين يعطيهم. علاش؟ لانه داروا عليهم pressing، قتلوهم. والاسبان المشكل ديالها بدات بشوية بشويه، اليوم حطت اللي عندها. راه المنتخب المغربي نهار الماتش معاهم، لو كان ما كانش عنده مقابله كبيرة مع هولندا ودار مقابله عاود مع كندا في deuxième mi-temps كبيرة باش رجع، راه كان لو كان دار عليهم شوية ديال ال pressing راه كان غادي يفرحهم، لان شوف هما عندهم الهجوم ثقيل، وسط الميدان فيه خلل. وهبي يمكن في التفكير ديالو كان باغي يدير هذه الطريقة هذه، كان غادي يربحهم، لانهم ضعاف هما les Français في الهجوم، هجومهم قوي c'est vrai هجومهم، ولكن عندهم خلل كبير في الاجنحة، في ال deux trois، وفي وسط الميدان عندهم واحد الخلل. راه اليوم من استغلوا هذاك الخلل les Français ضربه الجزاء الاولى ديال هذاك ال trois، وزادوا دخلوا لهم عاود الهدف الزاوج. راك تشوف كيفاش فركتوهم، وكانوا غادي يفركتوهم 3-0. علاش؟ استغلوا لهم هذوك الاخطاء ديالهم. وهبي يمكن مشى بهذيك الطريقه، من لعب العياء وكذا منا ما مشاتلوش. ولكن اليوم les Français والو، هذيك les Français اللي تخوف وقال لك فرنسا جاية دير اللقب، وفرنسا وراه غادي يمشي الرئيس تما يحضر لهم النهائي باش يجيب اللقب. واش اللقب؟ واش تقدر انت اليوم توطاف اسبانيا؟ هذوك غير الاخر غير بزاوز، وهلكوك في وسط الميدان، هلكوك بال pressing. وهذاك ال pressing من ديروا لاي منتخب راه ينهلك. اليوم طلعوا عندهم داروا pressing، خرجوا صليبه blessé، زادوا trois، صافي خرجوهم من الماتش، دار هذاك الخطا الفادح خرجوهم من الماتش، زاد ديشون. ولكن اليوم تبعوا الاعلام الفرنسي، اليوم غادي يقول لك هذوك افارقه، وكاين اللي غادي يسبهم اليوم، وكاين فرنساوي اليوم غادي ياكلوا مساكين السبان. بصح مين كانوا يقول لك حنا غادي نديو اللقب والعجرافه ويخرجوا صدورهم، وتشوف ديشون خرج صدرو في الندوة الصحفيه، وانا يا ديشون استقالة ايه، اي دقوا دقوا اي خويا ال secteur. راه هذه راه يقولها اسبانيا. اسبانيا الا هضرت، كهضروا في الاخر قال لك اودي غادي نربحوك، c'est غادي نربحوك وربحوك، يعني ما ضحكوا معاك ما والو. اليوم شفنا الندوة الصحفية ديال وهبي، عجبتني يعني الندوة الصحفية ديالو، حكى على المستقبل. المستقبل غادي يكون زاهر ديال المنتخب المغربي. واش هو غادي يخليو؟ خاص الاستمراريه، وخاص الاستمرارية مع وهبي، لانه وهبي نفس العقلية ديال دي لافوينتي. دي لافوينتي حتى هو يخدم بمهاجم وهمي، دي لافوينتي حتى هو يخدم بال pressing بحالو بحالو. غير واش هو وهبي شي لعابه خدلوه، يعني شي لعابه كانوا ناقصين داهم معاه، هذه حقيقة تقال. ان شاء الله غادي يخدم الفرقة كي اللي بغاها ان شاء الله من 2030. عنده قبل كاس افريقيا 2027 ومطالب باش يدير اللقب، لانه هو حامل اللقب ديال 25. يعني ان شاء الله باذن الله ما غادي يكون غير خير مع وهبي. انا شفت اليوم الانسان اللي باغي يخدم، هو قال لك انايا ما جيتش باش نفرح، يعني الناس طلعت الدور 16 وفرحت، هو قال لك انا الدور ربع نهائي وما فرحانش. و c'est vrai المنتخب المغربي ما فرحانش، يعني كي تشوف الاداء ديال المنتخب الفرنسي كان قادر يدير مقابله كبيره. اللي خان لعابه في المنتخب المغربي العياء، وما كانوش مركزين. لو كان داروا ال pressing اللي دارته اليوم l'Espagne كانت تقدر تمشي معاهم مقابله كبيره، وكانوا يخطفوهم، كانوا يقدروا يخطفوهم. mais الله غالب، يعني خصك تتعلم هذه الاخطاء، تتعلم ان شاء الله. وهبي اليوم راه كان في الربع النهائي، تعلم هذه الاخطاء ان شاء الله. هذه التصريحات ديالو انا عجبتني، و surtout التواصل، ملي يكون عندك التواصل وعندك مدرب بحال هذا شاب وباغي يتواصل، خصك الا تشجعو وتوقف معاه. الناس راه تخدم على المستوى العالي، وان شاء الله كما قال هو درجه بدرجه. وخاصك لعابه حتى هما يكونوا عندك شوية لعابه يلعبوا في الاندية ديالهم كيما l'Espagne. l'Espagne عندها لعابه تقريبا هذوك كاملين بال 11 يلعبوا في الاندية ديالهم وفي المستوى العالي، وعندهم مدرب حتى هو بدا معاهم، بدا في الشبان كما وهبي. وان شاء الله ما يكون غير الخير ويجيو الالقاب وتقدر تلعب النهائيات وتلعب كل شيء. نتمناو الخير للمنتخب المغربي. شفنا الفضيحة ديال المنتخب السنغالي اللي كوليبالي خرج حتى هو بتدوينه قال لهم لا، خاصكم توقفوا علينا هذه الفضائح هذا وراكم شوهتونا مع العالم. شفنا الوزارة ديالهم حتى هما خرجوا ببلاغ، الوزارة ديالهم حتى قالت الاتحاد السنغالي خاص توقف هذه الفضائح، لانه راه فضيحة كبيره. تخيل يديو الطباخ واش تيصرالو، تخيل يديو. الطبيب ديال النساء راه شوف هنا ما فهمتش انا هذا الفريق اللي كبروه. تعرف شكون اللي كبر هذا الفريق السنغالي والاتحاد السنغالي؟ الا هو الاعلام، الاعلام اللي طلع كبره. هو مدربهم باب مياو هذاك جراو عليه، ما عقلوش عليه. علاش؟ هما عارفين اصلا الطاس بلي غيتحكم لصالح المغرب. يقول لك واش غادي نصدع راسي بيه، وخربق ال vestiaire وخربق كل شيء، لانه هذيك العجرفه ديالو كان يقول انا هو باه. يعني جاو الجمهور، شوف واحد المدرب يعني من السراق شو يصرى له. ربي كيكملها على الانسان اللي يكون سارق واللي ما يكونش بنيته صافيه. شوف كملت عليه بالطرد، بجراو عليه بتبهديله، كملت على الاتحاد السنغالي بتبهديله. كل شيء هذا الشرفاء المغاربة اللي مساكين خلاوهم يبكيو هذيك الليلة هذيك ديال 40 مليون تبكي. ادعوا الشرفاء، راه لحقتكم الشتات. تخيل صرا لهم الشتات، تخيل هذا، وتا واحد ما واقف معاهم درك، حتى واحد ما يقدرش، لانهم هما صحابهم غادي يوقفوا معاهم في الاول يكملوا معاك، راه ما يكمل معاك حتى واحد. في الاول يضحك لك، في الثاني تصرا لك شي مشكلة راه ما يعقلش عليك. هما الناس كاع يضحكوا عليكم، ديتو médecin ديال السيدات ودرتو كلشي يضحك عليكم. هذا هو اللي الانسان خصو يفكر قبل ما يدير شي حاجه. اليوم ها هو بحال المنتخب الفرنسي، العجرفه ديالو كذا، من جا لقى منتخب وقفه عند حده، pressing طاق راق، يلاه باري خوي ال secteur، روح تعلم. راه هذه كرة القدم، راه هذيك العجرفه وتحسب راسك انت هو وصلت وانت راه فتني ما دير والو. هذه اللي صرات اليوم المنتخب الفرنسي واللي صرات المنتخب السنغالي واللي صرات لنا حنا حاسبين راسنا حنايا وصلنا لما كان المستوى ضعيف. المصريين راهم عاد يحتفلوا بالانجاز الوهمي ديال حسام حسن اللي راهي يكذب على الشعب ديالو بانجاز وهمي. تخيل انجاز وهمي، ربح نيوزيلندا ماتش واحد، راهم عاد يحتفلوا لحد ساعتين هذا، راهم عاد يحتفلوا. وتخيلوا الشعب كيفاش انت كون نجي نهضر معاه في les statistiques، لا لا، انا اديت مقابله مع الارجنتين ومن بعد حتى السعودية ربحت الارجنتين، ومن بعد السعودية ربحتها كره في كاس العالم 2022. من بعد واش درت انت؟ خسرت، ربحت، خسرت، ما كملتش الماتش. لا لا، الحكم حقرني. ولكن عطينا les statistiques، واش درت ملي بدات الدوره؟ درت تعادل مع بلجيكا ما كانش في الظروف ديالها، خسرت، ربحت نيوزيلندا اللي كنت خاسر معها وليت في النتيجه، ودرت تعادل مع ايران وكنت قادر تنهزم مع ايران. واش درت؟ استراليا تعادلت معها، مشيت مع البيلانتيات اللي اضعف فريق معك، اللي طاح في الدور 32 هو استراليا، اضعف فريق. يعني اعطيني واش درت. لكن ما نهضر معاهم بهاد الحوايج، تجمعهم وتجبرهم تسحب انا احنا احسن فريق من المغرب. علاش دخل المغرب في اللعبة ديالك؟ المغرب راه خامس عالميا، سادس عالميا، والمغرب خرج السابع عالميا وانت خرج 15. المغرب بعيد عليك، ما خصكش تقارن راسك بالمغرب، قارن راسك باللي معاك، اللي قدامك 15 14، هذوك اللي قدامك في هذه في كاس العالم 15 وانت راك 28. يعني خصك تقارن راسك مع هذوك الحوايج. بصح انتم المشكل ديالكم فيكم الهضرة بزاف، فيكم حنا انا وحنا غادي ما تطفروش. نشوفوكم كاس العالم 2030 واش غيتعاودوا الانجاز ولا غادي تخرجوا من الدور الاول، تخرجوا حانين الراس ومروحين، ما تقدروش. هذا هو المشكل ديال العرب، هذا هو المشكل، لانه يشوف غير عند رجلي. انا الوهبي عجبني اليوم، قال انا ما نحتفل، هو عنده الحق باش احتفال، هو خارج من ربع النهائي وغضبان منيرفي. علاش؟ كان الطموح ديالو النهائي. انت خارج من الدور السادس وفرحان وطاطاط وخاسر، عاد خاسر بثلاثة ومع استراليا وتحت مع نيوزيلندا، ربحت نيوزيلندا وخارج فرحان. عمرهم ما غادي يطلعوا العرب، العرب jamais يطلعوا، jamais يزيدوا قدام، لانهم عندهم اللي حاكمينهم واللي بحال هذاك حسام حسن يبغي يدير لقطات، صافي شاد يدير لقطات، c'est tout، هادشي اللي كاين. المهم bye bye المنتخب الفرنسي. راه قلت لك ليش الا شجعناكم حنا، راه شوف شجعوكم هما، ماشي انا خاطري وخاطركم، انا ما شجعكم. راه الا شجعوكم صحافة زيكو وناضوا هضروا عليكم في الاعلام، صافي مشيتوا اليوم روحتوا. هذه راه حقيقة وهذا واقع. ما نعرف، خاصهم ديالنا ما يبقاوش يتفرجوا في كره القدم. من نهار يلعب المنتخب خاصهم يبعدوا من التلفزيون، ما يتفرجوش لا لا واش ربحوا. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو ان شاء الله.